دونك السلام عليكم. احنا في الحصه اللي فاتت كنا ديجا شفنا كومون اجوتي المنيو على باغ داكسيون الاكشن بار اللي كاينه في الاندرويد. فوالا من هاد لا باغ هادي ليكزامبل اللي عملنا الحصه اللي فاتت هو هذا. فوالا دونك كان عندنا ان بوطون ديال انغوجيستري في المنيو، دو زيليمون ديال دو ايتم اللي هما سوبريمي و بارامتر. وبالنسبه للتي بي ديالكم كان فيه هنا بوطون ديال ايكون ديال انغوجيستري موديول و نوتر ايكون ديال سوبريمي الموديول. وهنا كانت عندنا ان élément pour l'accès en partie ديال لي جروب، الانترفاس ديال لي جروب. دابا غنشوفو كومون بيرسوناليزي هاد لا باغ داكسيون وناجوتو فيها باغ اكزومبل دوطر éléments comme des edit texte, des boutons, des labels, des icônes, des animations. Pour l'ajouter, là on doit utiliser ce qu'on appelle toolbar. Avant le matériel design, donc matériel design c'est un guide, on a déjà parlé, c'est un guide pour concevoir une interface graphique créée par Google. La barre d'action était un composant fixe, ou l'exemple déjà chauffé, difficilement personnalisable et nommé par une action barre. Ce composant est fortement lié à une activité et totalement géré par le framework. Voilà. حتى l'emplacement ديالها c'est fixe, l'emplacement en haut ديال l'activité ما نقدرش نديبلاسيها، n'est pas personnalisable. Donc la version Lollipop ديال l'Android propose un nouveau composant qui s'appelle toolbar. Donc la toolbar est une généralisation des barres d'action utilisées dans les layouts des applications. Ce composant peut être déplacé n'importe où dans une interface. On a déjà شفنا l'exemple de l'intégration des layouts في les activités. ياك شفنا الباليز ديال include. هنا التولبار حتى هي pour l'ajouter غنستعملو include فحال ان لايوت غنعملو ابار وغنانتيغريوه اللايوت ديالنا في لومبلاسمون اللي بغينا. Donc elle peut afficher le titre, l'icône, les actions, les vues supplémentaires, d'accord, comme prenez edit texte ou la bouton et d'autres. l'exemple اللي غادي نتيستيوه دابا هو هذا. انا يكون عندي في الاكشن بار دونك واحد تولبار اللي فيها باغ اكزومبل هاد لا فليش هادي، هاد لا فليش بوغ تورني لاكتيفيتي بريسيدونت، وواحد لي ايديت تكست، واحد لي كونسوا دو سوفغاردي و بيان دو ريشيرش. دونك نكتب ان تكست مثلا نكتب لو نون ديال الجروب لما سوفغاردي تسوفغاردا لو جروب، او بيان نكتب لو نون ديال الجروب ولا نون ديال الموديول ونعمل نكليكي في ليكون ديال الريشيرش ويبانوا لي يبان لي لي زانفورماسيون ديال ديك الجروب اللي ديجا اللي عملنا عليه لا ريشيرش ولا ليست باغ اكزومبل ديال لي ستاجير ديال ديك الجروب. وهنا يكون عندي ان منيو بحال اللي ديجا شفناه. Donc pour créer toolbar, on doit créer un layout. Voilà, نسميوه اللي بغينا. حنا هنا في ليكزومبل سميناه toolbar. هاد اللايوت لا باليز برينسيبال ديالو هي toolbar. Mais toolbar appartient au v7 android.support.v7.widget. Donc في هاد toolbar عطيناها الماتش بارنت في الويديت باش تاخد لاسباس لارجور كامل. بالنسبه للوتور تاخد الورا كونتنت يعني لاسباس صغير باش يبقى لي لو ريست بوغ لي زوطر اليمون ديال لاكتيفيتي. هنا باغ اكزومبل عطيناها واحد الباكراوند سي ان اكزومبل وصافي. اليفاسيون بوغ بحال شادو باش يعطيني واحد الظل تحت هذاك هنا هاو يقدر يبان لكم هنا. دونك هذا سي فاكولتاتيف. في هاد التولبار كنعمل لي زاليمون اللي خصني يكونوا عندي. دونك من كثر شي حنا عارفين بان الانترفاس ديال الموبيل راه ليميتي، ما خصنيش نكثر من لي زاليمون. حنا عاملين هنا غير ايديت تكست. بالنسبه لهاد ليكون راه هاد الايكون غتكون ابارتيان للمنيو ماشي التولبار. وغنشوفو كومون اسوسيي المنيو مع التولبار في واحد لاكشن بار. دونك هاد ايديت تكست عطيناه لايدي حتى حنا غنحتاجوه في نيفو ديال نحتاجوه او نيفو ديال كود جافا. فوالا دونك نبداو ليكزامبل ديالنا. ليكزامبل مره اخرى هو هذا، هو هاد الانترفاس هذا. كنا ديجا كرينا المنيو هنا. فوالا المنيو ها هو لي زيكون ديالنا لي زايتم. بالنسبه المنيو قلنا ما كان اجوتيوهش في اللايوت. دونك اللايوت ديال الموديول ها هو اللايوت ديالو ها هي ما فيها شي منيو حيت المنيو كيتاسوسي كوتي في جافا. دونك في جافا عندي هنا فوالا
la méthode qui permet d'appeler هذاك المنيو. on doit redéfinir on create options menu par défaut. une fois نكتب on create ما عارفين بان اذا عملت كومونتير ولا عملت هكذا سي on create options menu. ها هي كتطلع لي ميثود ديجا كاينه، حنا كنزيدوها واحد لا لين ديال الكود اللي هي الجيت منيو انفليتر. الكود اللي كان عندنا بوين انفليت بوين منيو واحد، وديك المنيو ديجا عملناه في لو ريسورس كان فوالا جوتين هذا المنيو اللي ديجا كيكون باغ ديفو. دونك اون فا روتورني سوا ترو سوا سوبر بوين كرييت اوبشنز منيو. هادشي ديجا شفناه، حنا كنعمل لا سويت ديالو دابا. وهادي لا ميثود ريسبونسابل على لابيل لي زيكون اللي عندي ولا لي زيليمون اللي عندي في المنيو. حنا كنا عاملين غير دي توستال غير دي زيكزامبل. صبا غادي نعملو اكتيفيتي اخرى بلا نكملو. بغيتو نكملو في هادي عندي لاكسيون بار فيها ان منيو نردوها تول بار ونزيدوها واحد الايديت تكست. باش ناجوتي قلنا تول بار ون دوا كريي واحد لاي اوت ماشي اكتيفيتي لاي اوت لا بارتي اكس ام ال. فوالا لاي اوت ريسورس فايل غادي نسميه تول بار باغ اكزومبل. عارفين لاي اوت كنسميوها او مينيسكول. وهذا تول بار هاد الجروب اللي كيبان لي راه الاسم ديال لو نون ديال لابليكاسيون اللي عندي في الفيشي سترينغ اب نيم. هنا غادي نزول هاد كونسترانت لاي اوت باش غادي نبدلها. هاد ليكزامبل ديال الكور اللي عندنا نبدلها بتول بار. اون فوا كنعمل تول بار كيعطيني android.support.v7. ما ننساش بان في لابارتي في الفيشي ديالي ديال في الجرادل خصني يكون ديجا دونك جرادل من اس دي كا عطيها ل 24. انا اذا كانت اون فيرسيون اللي هي جو بونس اذا كانت اون فيرسيون اللي هي قل يقدر يعطيني ايرور لان تول بار عاد جديده ماشي قديمه. دونك حنا قلنا ابارتي من لو لي لوب. حنا ملي كنكري طبعا ملي كنكري واحد لاكتيفيتي كيعطيني ولا ان بروجي كيعطيني المين اس تي كا كيعطيني لو نون ديال معاها لو نون ديال فيرسيون اندرويد بلس لو نيميرو ديالها. حنا كرينا تول بار عندنا في الهايت ديالها ماتش بارنت. انا نرد ورا بكونتنت باش حيتاش اون فالي انتغري الانترفاس ديالي لاي اوت ديالي ولا لاكتيفيتي بغيتي تاخذ لي كامل. فهاد التول بار كنا غناجوتيو دونك كيبان هنا معليش. دونك اون فا اجوتي واحد الايديت تكست اللي غادي نخدمو عليه. فوالا هكا هو الايديت تكست ديالنا. هنا كاين واحد الباك كالر عطانا. هذا بغينا ناخذ الميم باك كالر. ها هو نستعمل لي كولور ديجا عندي في الفيشي ديال لي كولور. بيان نستعمل لي كولور اللي كاينين في الاندرويد. نتوما عارفين كانوا ارباس اندرويد 2.4 لي رون ديالهم. هادو ديجا عملناهم حنايا مره اخرى في لوطر تي بي. نستعمل لوطر ليش بحال المهم ان كولور ولا نخليه باغ ديفو هذاك لو بلو اللي بغينا. اذا بغيتو تشوفوا هذاك ليكزامبل ديال elevation دونك الاليفيشن غنعطيه باغ اكزومبل اس تي بي. فوالا ما بانش الفرق هنا. دونك لا ديفيرونس غتبان ملي غادي ناجوتيه انا ملي غادي ناجوتيه اللاي اوت ديالي عاد غيبان لي لا ديفيرونس. دونك نخليها حتى ناجوتيه اللاي اوت الا بغيتو. دونك عندي ايديت تكست دونك جو اجوتي ايديت تكست. دونك غادي نعطيه بويسك هو بوحدو اللي غادي يكون افيك المنيو مي هو بوحدو غادي يكون عندي في التول بار. دونك سوا غادي نعمل له انتاي فيكس ونعمل له ماتش بارنت. وهنا في الهايتر ماتش بيتو ورا بكونتنت. لا لو عطيتو ماتش بارنت سي كوريكت لان عندي ليسباس ليميتي ما غاديش يفوت هاد ليسباس ديال التول بار. غنعطيه قلنا واحد الاي دي حيتاش الاي دي ديالنا هو اللي غادي نحتاجو في الكود جافا. ريشيرش تكست ديال ريشيرش. فوالا
خلينا التول بار كاينه. شنو من بعد قلنا ليطاب سويفونت سي داجوتي هاد التول بار لاكتيفيتي. بوغ لاجوتي اون فا لانتيغري بانكلود بحال اللي شفنا في ليكزومبل مره اخرى اللي فيه الهيدر والفوتر والكور ديال لاكتيفيتي. on va appeler الباليز include في لومبلاسمون اللي خصنا حنا ماشي فورسيمون في الهيدر يعني هو ديال لاكتيفيتي. لايوت ديالي فين هي اكتيفيتي قلنا غنأجوتيو هاد اكتيفيتي موديول. كنأجوتيها هنا في الاول نفتح لا باليز include كنعطيوها لايوت اللي خصها تاجوتيه لاكتيفيتي ديالنا. لايوت ديالنا هو هذا لايوت تولبار. دونك اذا ما طلع لكم شي كتبوه وابري غادي يطلع لكم هنا عملوا ريفريش لايوت. وحنا غنحتاجو هاد التولبار غنحتاجوها في الكود جافا. دونك غادي نعطيوها لايدي باغ اكزومبل غنسميها اللي بغيتو غنسميها تولبار. ها هي تاجوتات هنا فوالا. مي اذا بانتكم هنايا غتطلع على ديك الموديول اللي كانت افيشي بيسك هنا عندنا كنا عملنا ريلاتيف لايوت. هذا نتوما عارفين شنو خصنا نزيدو له لايوت بلاو اروباز ايدي سلاش تولبار فوالا. دابا اذا عملت تيست قبل ما نكتب جافا الكود جافا نعملو التيست. غادي نعمل هاد لابارتي ديال المنيو اون كومونتير تنحتاجوها. هاد الايديت تكست نرد له انبوت تيب ديالو باسورد باش ما يبقاوش تبانوا لنا الارقام هنايا. هنا بان لي تولبار ولكن واش ما بانتش كانها تولبار كانها منيو فريمون اون بارتي ديال المنيو. دونك هنا خصني نانتيغريها لاكشن بار. باش نانتيغريها لهاد لا بار داكسيون شنو خصنا نعملو؟ خصنا نكتبو كود جافا حيت اصلا بور بيرسوناليزي لا بار داكسيون خصنا لو كود جافا. نشوفو شنو غادي نعملو. قبل في لاكتيفيتي ديال الكونيكسيون قلنا هاد الباسورد خصنا نردو له الانبوت تيب ديالو باسورد تكست باسورد فوالا. ولا عندنا نومبر يمكن نعملو نمبر باسورد لا تكست باسورد اللي بغيتو نخلي تكست باسورد. اذا بغينا نبدلناه ونعملو اون كومبينيزون ديال لي لتر و لي شيفر يكون شي مشكل. نرجع كود جافا ديال الموديول. دونك جو دوا ديكلاري هذيك التولبار فوالا. دونك سي في 7 اندرويد لا فيرسيون في 7 فوالا. تولبار ديالنا جو دوا ديكلاري الايديت تكست ديال الغوشيرش حيت قلنا غنحتاجو نقراو لا فالور اللي مكتوبه فيه. on doit l'associer layout toolbar est égal find view by id r.id.toolbar سميتها في layout toolbar txt ديال الريشيرش est égal find view by id r.id.text
قلنا خصنا دابا نانتيغريو هاد التول بار في لاكشن بار ديالنا. دونك الكود هو هذا، هو عندكم في الكور. فوالا get support، فوالا get بلوتو set support action bar tool bar. داك support l'action bar غنعملو فيه هذيك التول بار. ونعملو التيست. une exception. نشوفوا l'exception شنو هي. عندنا erreur. voilà the activity has already an action bar supplied by the window decor. Do not request set window action bar to false. علاش هنا l'erreur؟ فوالا l'erreur كاين هنا في هاد سيت support action bar. l'erreur هو ان الاكتيفيتي ديجا عندها واحد لاكشن بار بواحد الديزاين ديالها اللي كتكون باغ ديفو، اللي فيها التكست اللي كيجي فيها لو نون ديال لابل ديال لاكتيفيتي ولا لو نون ديال لابليكاسيون. دونك باش تاجوتي تول بار جديده اللي عطيناها لحنايا خصنا نبدلو التيم ديال لاكتيفيتي ديالنا. دونك التيم سوا غادي نكري ان تيم ونعيطلو تيم بلا بار داكسيون، ولا احنا ديجا شفنا كيفاش نزودو لا بار داكسيون، نستعملو تيم بلا بار داكسيون، ولا ديريكتومون نعطيها لها في الفيشي مانيفيست. دونك دابا بغيت نخلي هذا نجيبوها هكا سميها اب تيم 2 كي ايريتي من نوع اكشن بار. وفي الفيشي مانيفيست اندرويد 2.tem سوا ديريكتومون كنت نعمل هذا ديريكتومون هكذا، ولا نعيطها بالابتيم اللي عملنا ابتيم 2 اللي عملناه. نعاود نتيستي. فوالا دونك ها هي عطاتني اكسبسيون اللي والو. ها هو الايديت تكست كتب فيه ان تكست اللي بغينا، بغيت نبدلو لا كولور نبدلو لا كولور، نبدل هاد الغوز اذا بغينا. دابا شنو خصني نزيد باش تبان لي بحال هادي اللي هنايا؟ بغيت نزيد هاد الفلاش وهاد لابارتي. هاد لابارتي هو المنيو. دونك سوا جو في كريي واحد المنيو جديد ou bien je vais utiliser هذاك المنيو déjà créé في لا séance précédente. d'accord. غنبدا بالستيل. هاد الغوز نبدلو بويسك هو اللي عطاني هنا. ولا نمشي نتول بار ايديت تكست نعطيه واحد الكولور تكست اندرويد 2.color/ نجرب هذا نشوف كيفاش غادي يبان. شي يبان واضح. فوالا هذا بان حسن اوضح. غادي نرجع دابا الكود جافا ديالي. دابا شنو خصنا قلنا اجوتي ولا فلاش. بور اجوتي لا فلاش خصني نعمل get support action bar. دونك هذه لو رول ديالها سي دو retourner l'activité précédente. point set display home as app enable true. دونك انا غادي نكتبها. on va
فوالا بلي هذاك السيبور ديال لاكشن بار قبيله عملنا له السيت اب الجيت. فوالا هاي بانت لي سيت ديسبلاي هوم از اب انيبلد. غنعطيها شوف لا ديفيرونس. فوالا دونك هادي ابري نعملو الكود ديالو. نعمل تيست. دابا قلنا نكتب ان تكست هنا ياك يبان لي منيو، تبان لي واحد ليكون ديال ريشيرش، واحد ليكون ديال ريشيرش ياك، ويكون عندي ان اوتر منيو لي زوطر اكسيون. هذا المنيو ديجا عملناه مره اخرى، فيه سوفغاردي سوبريمي و بارامتر. غادي ناجوتي له واحد لايتم اللي هو ريشيرش. سيرش ليكون ديجا كاينه ليكون في نصبر نعمل ايكون ديالي، نستعمل لي زيكون اللي كاين في الاس تي كا. هي كاينه ايكون، دونك غادي نعطيها توجور تبان، وهذه غادي نزيد لها نبدا يفرون على حسب الاسباس. قلنا باش ناجوتي منيو، دونك بحال الكود اللي عملناه مره اخرى. on va appeler on create options menu. هيا نشوفوا المنيو ايتم. نكتب الكود ديال ريشيرشي. ناخذ ليكزامبل، نعطيوه هنا النيميرو ديال الموديل ريشيرشي ويافيشي لي زانفورماسيون ديالو هنا. دابا قلنا بوغ لي زاكسيون كيف هاد خصني ناجوتي واحد الكيس بوان اي دي بوان هذاك الكليك ديال ليكون ديال الريشيرش. هنا يعمل لي اون ريشيرش على الموديل اللي خصني انا. كاين شي ايرور، فين كاين الايرور ويجيبو لي نشوفو واش عاملين اون ميثود دو ريشيرش هاد لا كلاس اللي عملناها نوتر فوا. فوالا كاينه ريشيرشي موديل كتغوتورني موديل سي ميثود ستاتيك اللي في هاد لا كلاس نحتاجو نعيطو لهنا. module m est égal gestion, la classe de gestion point sur méthode statique, là statique on cherche module. خصني نعطيها النيميرو ديال الموديل اللي حنا ديجا عملناه اون شين دو كاركتير. تاع عقلتو الموديل عطيناها النيميرو اون شين دو كاركتير اللي كاينه تكست ريشيرش بوان كاين تكست بوان تو سترينغ. فوالا دونك اذا كان كاين، اذا كان ديفيرون ديال نول خصنا تافيشينا لي زانفورماسيون اللي في لي زيدي تكست اللي عندنا. اذا كان كاين تكتب لي، اذا ما كاين دونك بلوتو ديزولي اذا ما كانش كاين دونك إلز هنا موديل اكزيست. اذا كان كاين غتاخد تقرا لي دوني وتكتبوا لي في زيدي التكست. كان عندي التكست ديال لي بلي والتكست ديال لا ماسونغير والتكست ديال نيميرو تي اكس تي نيم بوان سيت تكست هو الموديل ديالنا بوان جيت نيم تي اكس تي لي بلي بوان سيت تكست هو ام بوان جيت لي بلي تي اكس تي ماسونغير بوان سيت تكست ام بوان
gets masse horaire ولكن لا masse horaire float donc نكاستيها une chaîne de caractères string point value of m.get masse horaire. de l'exécution test. مي قبل خصني بعدا حنا معنا شي باز دوني دابا باقي معنا شي باز دوني خصني بعدا اجوتي كالك موديل عاد نقدر نعمل تيست ديال الريشيرش. كان اجوتي موديل M01 ديبلي ميتيي اي فورماسيون ا masse horaire 15 heures. Ajouter module 2 par exemple, algorithmique, en 20 heures. نعمل تيست نكتب M0 M01 برها هو الموديل ديالي بويسك فلوت اللي عطاتني ب 01 نعمل M02 فوالا M03 module n'existe pas هنا نقدر نفيدي لي زون دو تكست اذا كان لو موديل n'existe pas داكوغ. دونك هنا كتبان لي تيويتي ديال تولبار. دونك عندي هنا غير ايديت تكست مي تقدر تكون عندي كاريمون دي زانيماسيون عندي دي زيكون عندي سبينر فوالا. ونقدر هاد التولبار هو نيتون اسوسيه بزاف ديال لي زاكتيفيتي ولكن نقدر يكون الكود مبدل. باش ناسوسيه بزاف لي زاكتيفيتي خصني نعاود ميم ايطاب خصني نبدل التيم ديال لاكتيفيتي نبدل التيم نرتب التيم ديال نو اكشن بار وناجوتي هاد لا لين ديال سيت سيبور اكشن بار نعطيها التولبار ديالنا نعطيها هذاك التولبار اون بليس. دابا بغيت نعطيها منيو كان جو في ابلي المنيو بحال l'action bar بحال toolbar. On doit redéfinir les deux méthodes. On create options menu ou on options item selected pour les clics les événements les actions ديال المنيو ou bien les éléments ديال المنيو. فوالا وكنكتب الكود اللي خصني على حسب الاكتيفيتي ديالي. اذا بغينا نكملو هنايا نكتب لي ميساج فيدي لي زون دو تكست نزيد التكست افيش هذه الميساج في نفس الوقت الى فيديو زون دو تكست. بقات لنا واحد الحاجه ما عملناش التيست ديالها هي الكليك في هذيك لا فلاش اللي عملناها في الاول. دونك عملنا set get support action bar point set display home as app enabled. هذيك اون فلاش اللي قلنا كتخصها تردنا لاكتيفيتي بريسيدونت. دونك كيفاش حنا كنرجعوا لاكتيفيتي بريسيدونت نورمالمون دونك ما فينيش لاكتيفيتي ديالنا اون فوا كتشاد لاكتيفيتي ديالنا حنا ديجا شفنا البيل ديال لي زاكتيفيتي بيل لي فو دونك لاست ان فيرست اوت يعني كتكون عندي اكتيفيتي ملي كنحل الاكتيفيتي الثانيه كتبقى الاولانيه كشي كتحل الثانيه. دونك اون فوا بغيت ندوز الاولانيه جو دو توي البروسيس ديال الثانيه نشد اريتي هذيك الثانيه بور لاريتي كنستعمل فينيش. كيفاش كنعرف الكليك في هذيك لا فلاش بالضبط؟ دونك الكليك في هذيك لا فلاش كيتعتبر باغمي لي كليك في لي زايتم ديال المنيو. دونك كنزيدو هنا في هاد اون اوبشنز ايتم سيليكتد. دونك الكيس ديالو شنو فيه؟ احنا ما عطيناش لايدي مي هو ديجا عنده واحد لايدي في الاس دي كا. دونك كنعمل كيس اندرويد كنكتبها بوان ار لي ريسورس ديال اس دي كا بوان اي دي بوان هم هم
اي دي عنده ديجا مسجل. حنا قلنا اون فوا كليكي فيها شنو غادي يعمل؟ اغيتي هاد لاكتيفيتي. دونك فينيش باك التيست ديالها. عرفتو واش كيكونوا لي موديول ديجا تمسحوا؟ لا باقي، حيت ما جي با اريتي ليكزيكسيون ديال لابليكاسيون في ليميلاتور، باقي مسجلين في لاغام. هدا كليكيت هنا فوالا رجع لاكتيفيتي اللي قبل، لان تشدت هذيك لاكتيفيتي اللي خصنا. اللي مطلوب منكم شنو هو انكم تعاودوا هادشي اللي عملت انا في لاكتيفيتي ديال الموديول. نتوما ديجا كنتو بديتو اون بارتي اللي هي هذه ديال المنيو، دونك غتزيدوا هاد التول بار. الكور هذا الكور ديجا عندكم ياك. هاد تي بي نتوما حنا خدامين عليه من الاول، عندكم تي بي ديالكم اللي خدمتوه ايكيفالون هذا. هاد لابارتي ديال المنيو دونك غتزيدوا فيها هادشي اللي عملت انا، غادي تعاودوه، وفي نفس الوقت غتاجوتيوه حتى في الجروب. داكوغ، حتى في لاكتيفيتي ديال الجروب. لاكتيفيتي ديال الجروب غيتزاد لي منيو حتى هو، غيتزاد لي منيو غادي يديني الموديول. وهنا غتزاد لي واحد الايديت تكست بحال هكذا، و كليك نكتب الجروب نو شيرشي يبان لي الجروب، لان دوي فونكسيوناليتي كتحتاجو ديما نو شيرشي با جروب. لا علاش بلا ما نزيدو من هنا، دونك في المنيو نكتب الجروب، كليكي في شيرشي افيشي لي هذاك الجروب.